السلام عليكم اخوان متابعين، نتمنى تكونوا دائما بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد كما تتعرفوا، دائما اكسسوار جديد. اليوم les accessoires ديالنا ما هيكونوش اكسسوار هيركبوا ولكن هيلصقوا، فهمتوني شنو كنقصد ياك؟ اليوم جبت واحد ال pack ديال les stickers اللي هنغلف به الموتور كامل ان شاء الله، وهادي يتبدل الشكل ديالو. ما هانتوما تشوفوا دابا نوريكم كيفاش داير وكيفاش ان شاء الله النتيجة هذه. ولي كنتي اول مرة تدخل القناة ما تنساش الاشتراك وتفعل الجرس باش يبقى وصلك دائما جديد، والا كنتي من الناس اللي متابعينا دائما ما تنساش دير j'aime la vidéo وتبارطاجي مع صحابك باش الناس كاملين توصلهم فكرة وحتى هما يديروا les stickers la moto. Donc الخوت les stickers ديالنا هما هادو، انا كومونديتهم واحد le site سميتو تاوباو، كاين في الشينوا. la livraison ما كايناش طبعا المغرب، كاينه في شي دول في اسيا الخليج. donc انا درت la livraison للامارات. تحية من هذا المنبر لخويا الياس البغدادي اللي هو درت la commande ودرت l'adresse ديالو باش جاو عنده الامارات وجابهم لي حتى المغرب. الله يحفظك اخويا الياس، تبارك الله عليك. donc كما تشوفوا la moto ديالنا هي هذه ال Black Knight، donc فيها واحد design زوين، ولكن اليوم هادي نحاولوا نغيروه تماما، هيتبدل الشكل ديالو. وكما تشوفوا هذه اول حاجة لصقت هي هذا sticker هذا من الستيكرات اللي من ال pack اللي جاني. donc لصقته هنا باش نشوف كي هيجي الشكل ديالو. voilà، donc هو هذا كاين هنا وكاين هنا في هذه الجهة هذه. كما تتشوفوا ال design اللهم بارك تا هو بحال الشكل ديال ال Black Knight، فيه الذهبي والكحل. donc خليكم معنا باش نوريكم ان شاء الله كيفاش نلصقوا هاد les stickers كاملين في la moto. تبارك الله عليكم. donc الخوت ال pack تيجي هو هذا، تيجي على شكل ديال 4 ديال الورقات. مهم جوج خليتهم كما هما بهذا الشكل هذا، هادي وهادي. voilà، donc هادو جوج وجوج انا فصلتهم كما تتشوفوا، فصلتهم هكا باش يجيوني ساهلين في الخدمة. نبداو اول حاجة نبداو بهذا الشيء اللي كاين هنا وهنا، الحاجة اللي واضحة لان انا ما عارفهمش كاملين. donc غنبدا بالحاجة اللي واضحة ومن بعد يبدا يبان لي شنو خاص نكمل. donc الخوت كما تتشوفوا هي تتجي مع هاد البياسه هادي باش نقدروا نابليكيو هذاك l'adhésif على la moto، وتجي مع واحد les lingettes صغيورين. انا جبت معايا paquet lingettes راهي. donc هادي نبقى نمسح ب lingette ونبقى ديك الساعات ندوز بهاد اللعيبة هادي. donc هاد الجوج كما تتشوفوا هادي ديال هنا وهادي ديال الجهة الاخرى، خليهم هادو شكيت فيهم هما هادو. voilà، donc حنا نبداو بالحاجة السهلة ونبقاو غاديين دقه دقه كما قلت لكم. هاد اول حاجة نمسحو ب lingette، نمسحو البلاصة مزيان ب lingette باش ما يبقاش داك الغبرة. voilà، نبداو بهادي. voilà، donc كما تتشوفوا من بعد ما لصقناها هندوزو نحيدو منها داك الريح اللي فيها باش تلصق مزيان كما تتشوفوا بهذه الطريقة هذه. اهم حاجة تخويوها من داك الريح اللي تيكون فيها. voilà، كما تتشوفوا بهذا الشكل هذا. الخوت، كما تتشوفوا لصقت هذه، دابا ندوز نوريكم كي لصقت الثانية بنفس الطريقه. Voilà. Donc الخوت، شفتوا الفيديو من الاول حتى الاخر، شفتوا كيفاش درت les stickers، ركبتهم كاملين، لصقتهم على la moto. ما تنساوناش خليونا تعليق باش نعرفوا شكون نتوما اللي شفتوا la vidéo حتى الاخر، وما تنساوش اللي كيعرف اكثر يفيدني اكثر وتا هو يكتب لي تعاليق يعطيني معلومات اكثر باش انني نستافد من الناس les professionnels. كما تعرفوا انا غير créatif، donc كنحاول ما امكن انني ندير كلشي بوحدي، وهذه هي الرسالة اللي بغيت نوصل للجميع. تبارك الله عليكم، نخليكم تشوفوا la moto كي ولات من بعد ما لصقت لها l'adhésif. مع السلامه. Donc كما تشوفوا بقات لي هاد الجهة والجهة الاخرى غادي نصوبهم منين نحيد هاد les crache-barres هادو نتاع les sacs latéraux. تبارك الله عليكم.